كتكون مريح راه خيا تسكرولي في فيسبوك كذا كطلع لك شي باج ديال هل تعلم هل تعرف، راكم عارفين دوك الباجات كتقرا بوستاج كيطلع لك واحد البوست الماء د الخيار، كاس ديال الماء د الخيار كل نهار غتشربوا على الريق الضعاف صافي. الماء د الخيار كيطيح الشحمه، كتقراها انت كتقول خضره الخيار الماء هادي داكشي كله زوين دونك راه بصح. الا شرب شي كاس الماء د الخيار كل صباح الضعاف، وكيف في الواقع راه معلومه غالطه ما عندها حتى شي مصدر، ما مجهوله ما عليهاش ابحاث، انت كتيق وصافي. دونك هنا شنو كيوقع ليك؟ ما كتمشيش دير الرياضه، كتمشيش دير الريجيم، كتقول غنشرب كاس الماء د الخيار كل نهار، وكتمشي كتعاود لصحابك وكذا وكتعطيها نصيحه كتنصح بها الناس. وهذه هي اللعيبه اللي كتسمى المعرفه الزائفه. المعرفه الزائفه هي المعلومه اللي كتبان صحيحه ولكن في الواقع ما عندهاش اساس علمي ولا تاريخي صحيح. يعني بحال اللي كتصدق ان شرب الخل على الريق كيحرق الدهون بسرعه وفي الواقع يقدر يسبب مشاكل في المعده. دونك الماء د الخل راه كيفرع المعده، متبقاوش تشربوه. فاش كنا كاملين صغار وتا دابا كتسمع داك البلان ديال راه السلطان باع سبته بيكالا. سبته كانوا محتلين جدود كريستيانو رونالدو في 1415 من بعد ما جاو السبليون واستعمروها في 1668. اما السلطان عبد العزيز ما جا حتى 1894 كان اللي عطا الله عطاه. داكشي علاش اي لعبه سمعتيها خصك تيقن منها. في الاخر الفيديو نوريكم كيفاش تيقنوا من المعلومات. ويلا شريف كرواح شوف غتمشي للبحر تجيب غتعمر قرا هاد الماء تعمر بالماء د البحر غتغرغرو على الصباح على الريق كلشي على الريق على الريق غتغرغرو دير هذيك غر صافي دقه بطله انت راه درتي داك النار بحال عمرو كان فيا الرواح. هاي سير عشيري على حسابي انا تنقول لي تلا عشيري ما ديرش الجلبه صاحبي انت مش في راسك انت ما عرفتني اخبار شي ترى الجلبه راه تدير تشترط بنادم مونغوليان باش بغيت تولي مونغوليان. ترى واحد صاحبي دقه في الدرب راه ولا مونغوليان صاحبي راه مسكين عاد تيطلب دابا وديك لا جبا والو عشيري نقول لك اللي كاين اصاحبي ترى الماتريكس صاحبي واش كتعرف ايلون ماسك نقول لك اللي كاين اصاحبي. وبنادم راه عزيز عليه اي حاجه يعطي الراي ديالو يفتي كدا فهمتي باش يبان فاهم ولا هكا تجي في ديك البلاصه باش يعمر كونفرساسيون يطلق عليك باي حاجه. دونك ما تثيقش باي حاجه شي. اما المؤامرات ما ندوي عليهم. مؤامرات راكم عارفين بنات تقول لك لا بنادم ما طلعش للقمر لا نازا كيكذبوا، الارض مسطحه، الجلبه داروا فيها لابيس، جلبه كورونا داروا فيها لابيس باش يوليو يتحكموا فينا، وايلون ماسك والماسونيه معلم باش تفهموا كاع البلان كشر. كان في 1947 كان واحد الطيار واحد البلان تكتبوا في جوجل كتبوا يو اف او تكتبوا في جوجل غيطلع لك واحد البلان ديال واحد الطيار كان في 1947 كيسوق الطياره ديالو غادي في امان الله كذا ويضرب على واحد اللعيبه من بعيد بانت له بحال شي طبسيل كيطير في السماء فهمتي بانت له تويشيه بحال هكاك. فاش رجع في حاله ويعاود البنادم قال لهم راه حكا راه بانت لي واحد اللعيبه دايره بحال شي طبسيل كادي وصافي مشي كيعاود لشي راه فلان راه بان له واحد الطبسيل فلان راه بانت له واحد الطياره فيها طبسيل بنادم راه بانوا ليه الفضائيين في واحد الطياره فيها طبسيل حتى انتشرت حتى ولات صافي ولات انه عندنا السفن الفضائيه اللي هما طباصل صحن الطائره. دونك الصحن الطائره الاصل ديالهم هو واحد السيد بان ليه بحال لا شاف طبسيل كيطير من تما ولات عندنا الصحن الطائره والفضائيين والروينه د الافلام. ولكن في الواقع ما كاين حتى بحث علمي ما كاين حتى شي حاجه كتدل باللي كاين شي فضائيين ولا كاين شي صحن طائره ولا داكشي كامل بدا اشاعه وبقى في الخيال. مي كاين ناس متيقين وهذه هي المشكله وداكشي بان بزاف مع داك البلان ديال الاريا 51. وميريكان واحد البلاد اللي ديال المؤامرات. ميريكان عندهم واحد الشعب مكلخ، ميريكانيين مكلخين اي لعبه كيتيقوها ما فاهمين حتى زفت على العالم الخارجي عايشين غير وسط ميريكان عند بالهم هما العالم وهما اللي فاهمين كلشي وهما مكلخين. في الوقيته اللي انتشرت كورونا قال لك السيدي راه ال5G هو اللي نشر كورونا
حيت ديك الساعه كانت غير 4G، وباقي حنا بعدا باقي عندنا 4G. بال4G واللعيبات هما وصلاتهم ديك الساعه 5 5G، الجيل الخامس ديال الكونيكسيون ديال سرعه الانترنت. واخا هاد البلان ديال 5G وكورونا ناضوا ناس وخداوه بجديه وشدوه وداروا الابحاث ديالهم ولقاو ما كاينش علاقه بين ال5G وكورونا. ولكن واخا هكاك باقي لدابا الناس في ميريكان متيقين انه الكورونا جات بسبب 5G. دابا نهضروا على الماسونيه. ماسونيه يا معلم، راكم عارفين كيتحكموا في العالم كذا. الماسونيه ببساطه هي واحد المنظمه سريه كاينه ولكن ما كتحكم في تزفتها. الماسونيه منظمه كاينه وصافي، منظمه سريه وسلينه، هذه هي الماسونيه، لا اكثر ولا اقل. ما كاين حتى دليل علمي بلي دوك الناس كيتحكموا ولا كاين شي دليل هكا ولا شي حاجه نقدروا نلمسوها، دونك ما كاينش. دابا نجيو الجزء الاخر ديال الفيديو، هو كيفاش نتفاداو هاد البلانات وكيفاش نعرفوا الحقيقه من الكذوب والتزوير يعني وهاد المغالطات كاملين اللي كيوصلونا وهاد المعرفه الزائفه اللي كنتشبعوا بها. اول حاجه حنا في واحد العصر ديال كيوصلونا بزاف المعلومات، التليفون، التلفازه، بنادم في القهوه، في الطاكسي، في الخدمه، مع الدار، 24 ساعه 24 ساعه وانت المعلومات كيجيوك المعلومات. دونك الدماغ ديالنا عنده واحد لا كاباسيتي اللي ما يقدرش يتجاوزها. فاش انت كتكثر عليه كيوصل لواحد الحد كيولي اكسبتي اي حاجه كتولي تدخل، اي حاجه كتولي تكونسوميها، اي حاجه كتولي تيقه بلا ما تفاك تشيكيها. دونك نقرا عليكم احسن لعيبات سيريو. دونك الحلول اللي عندنا هما كاين اول حاجه التحقق من المصادر. دونك خاصك تحقق من المصادر، يعني شي واحد قال لك شي لعيبه تقول له اخويا منين جبتي هاد الهضره هادي، ما فيها والو، ايزي عادي، ما خاصش بنادم ياخذها بجديه. منين جبتي اخويا هاد الهضره هادي؟ يعني انت ماشي عالم اللي اخترعتي لنا شي حاجه ولا قلتي لنا واحد المعلومه، عندي الحق نقول لك منين جبتيها. وديما كتبقى الحجه على من ادعى. الا كان شي واحد كيدعي شي حاجه ولا كيدعي انه كيعرف شي حاجه، خاصك تعرف المصدر ديالها منين جا. الحاجه الثانيه التعلم النقدي. التعلم النقدي هو ما تبقاش اكسبتي اي حاجه، شي لعيبه معلومه جديده وصلاتك حاول تفكر فيها، شوف واش لوجيك، شوف واش دات لك شقيقه في الراس، شوف واش يعني من خلال الاكسبيريونس ديالك، لعيبات اللي كتعرف، لعيبات اللي متاكد منهم، واخا حتى حاجه ما صحيحه 100%، مي بنادم خاصو على الاقل يشوف مصادر موثوقه. مثلا وصلوك معلومات على الفضاء، خاص تمشي وكاله الفضاء الدوليه لا ناسا هي اللي غتكونفيرمي فيها. وكاينين دي سيت اللي كدير فيهم الفاكت تشيك. دونك تقدر تقلب في الانترنت على سيت ديال الفاكت تشيك يعني وتشيك الفاكتس اللي كتسمع. واخر حاجه هي الا شكيتي في شي حاجه سير سول شي واحد اكسبير. مثلا ضراتك شي لعيبه في رجليك كذا في الجسم ديالك، غتمشي عند الطبيب، ما غتمشيش عند الاستاذ ديال التاريخ تقول له راه حكات كضرني رجلي. الاستاذ ديال التاريخ المعلومات ديالو بحالك ما فيتك في والو في المجال الطبي. دونك شي حاجه خصاتك في واحد المجال غتمشي عند مولاها، خصك شي حاجه في التاريخ غتمشي عند الاستاذ ديال التاريخ ولا المؤرخ، خصك شي حاجه في اللوكور ديالك ضرات تمشي عند الطبيب، خصك شي حاجه في الماط تمشي عند السيد اللي كيفهم في الماط. دونك كل واحد والمجال ديالو. دونك استشاره الخبراء، ما تمشيوش ما تسمعوش هضره من مكان. كاين شي مرات كاع كتلقى شي انسان اللي كيكون جو سي با عنده واصل في المجال ديالو، مي كيطلقها عليك، راه كلنا كنطلقوها. دونك فاش يطلقها عليك في المجال اللي ماشي ديالو عندك الحق انك تقول له خويا ماشي هاد الهضره هادي. وماشي ضروري اننا نتيقوا اي واحد غير حيت كيبان قاري ولا كيعطينا ديك البلان ديك الكاريزما ديال انه فاهم، ولا دوك صحاب السوشيال ميديا ديال الفيديوهات اللي كيبقاو يدخلوا عليك بديك كيدير لك بيضو كحل وكيدير ديك واش عرفتوا علاش حنايا باقيين في العالم الثالث؟ حيت الماسونيه يا معلم. تبقاش تيقوم وبزاف كيبغيو الكليك بيت، وديما القصص الخرافيه كتجيب كليك بيت، الدراما كتجيب كليك بيت، بدا تيكذب عليك. وكاين اللي كينفخوا في التاريخ بحال البلان ديال الدفله ديال محمد الخامس عمرات طياره بالكيروزين وداك الشيء. دونك ديما فاكت تشيكيو وما تيقوش اي حاجه، ونشوفوا في حلقه اخرى.
غادي يلقاه خوا وكحوال وقطره ما بقاش فيه. اشنو دار؟ قال بسم الله ودفل في الريزرفوار، وبالبركه ديال جدودو عمر داك الريزرفوار بالكيلو.